السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أيمن العجمي من قناة تعليم الكهرباء وصيانة الأجهزة المنزلية. احنا معانا النهارده عطل في مروحة حائط. ادي المروحة معانا اهيت. العطل دوت المروحة بطيئة ما بتشتغلش. هنشوف العطل اللي موجود معانا. ادي اهوت. نبدأ كده نشوف العطل اللي موجود معانا في المروحة. شايف المروحة معايا بطيئة، السرعة بتاعتها بطيئة جدا. شايف اهيت السرعات بتاعتها بطيئة. هنبدأ نشوف ايه العطل اللي موجود معانا في سرعة المروحة ونشوف ايه معانا اهيت المروحة اهيت. هنبدأ نخلع الجزء اللي هو موجود هنا دوت اهو. هو سيب معانا اهوت. وهنبدأ نشوف المكثف بتاع المروحة. طبعا المكثف بتاع المروحة دوت اهوت 1.5 مايكرو فراد. قرب على المكثف كده، هات 1.5 مايكرو فراد. ادي معايا المكثف اهوت بتاع اللي موجود معايا في المروحة 1.5. هو اكيد العيب في المكثف، فاحنا هنبدأ نغير المكثف دي، نشيله ونغيره. هنجيب مثلا مكثف 2 مايكرو فراد. هنجيب معانا مكثف اهوت 2 مايكرو فراد، وهنجيب له كليبسين ان شاء الله كده. ونجمع عليهم اهوت. ادي الكليبسين معايا اهوت. قرب معايا اهوت. بسم الله. ادي الكليبس الاولاني. قرب برضو الكاميرا هنا عشان تكون الصورة واضحة للمشاهد. نضغط الكليبس كده بإحكام عشان ما يفكش. ونعمل برضو معانا الكليبس التاني اهوت. نجيب كليبس غيره. كليبس اهوت. معايا يوضح. وهنبدأ نركب المكثف الجديد معانا. ادي مكثف 2.5 مايكرو فراد. ادي المكثف اهوت. هنبدأ كده ان شاء الله نركبه. لما هنا طرف هنا وطرف هنا. وهنبدأ نجرب مروحتنا كده ونشوفها ان شاء الله. نشوف المروحة كده معانا. بفضل الله تم تشغيل المروحة ومعايا السرعة بتاعتها ممتازة اهيت. هات كده قرب على المروحة كده تشوف معانا الريش شغالة اهيت بتاعتها والسرعة بتاعتها ممتازة. ودي عطل بسيط كان موجود معانا في مروحة حائط. ويا رب يكون الفيديو عجبكم وحاز يعجبكم. ولو عجبك الفيديو دوس لايك واعمل سبسكرايب للقناة واعمل اشتراك وفعل زر الجرس ليصلك كل ما هو جديد. مع تحيات أيمن العجمي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.